السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أشرف شلبي من A to Z، والحلقة 23 من الفيجوال بيزك أبليكيشن. في هذه الحلقة إن شاء الله سوف نكمل التعامل مع النصوص، فهيا بنا. نأتي لهذا الكود. سوف أقوم بعمل هذه الثلاث مسج بوكس مسج بوكس مسج بوكس، وهنا جعلنا كل هذه المجموعة عبارة عن كومنتس. لنرى ماذا سيفعل هنا. رينج F5 فيأخذ أول خلية من اليسار، أول خلية من اليمين، 3 خلايا من الوسط. ليفت ورايت وميد هي نفس الليفت والرايت والميد المستخدمة داخل الإكسل. فليفت تقوم بماذا؟ إذا قلنا هنا يساوي ليفت افتح قوس ثم هذا النص فاصلة، إذا قم بقص من هذا النص كم خلية؟ وليكن 6 خلايا. اغلق القوس. ماذا ينتج؟ منى فاصلة M 1 2 3 4 5 6. إذا ليفت ثم افتح قوس النص الذي تريده ثم فاصلة وعدد الخلايا التي تريد قصها من هذا النص من ناحية اليسار. ماذا لو قلنا رايت؟ دخل من اليمين ثم قص 6 خلايا HAMOUD. ماذا لو أردت أن أقص من الوسط؟ إذا أنا أحتاج قيمتين يساوي ميد افتح قوس وليكن هذا النص فاصلة. من أين ستبدأ الخانة؟ 1 2 3 4 5 مثلا 5 فاصلة، سأبدأ من الخانة الخامسة. وكم خلية تريد أن تقصها؟ مثلا 7. اغلق القوس. ماذا فعل؟ 1 2 3 4 5 بدأ من A في زينب، من A ثم أخذ A 1 B 2 فاصلة 3 I 4 B 5 R 6 A 7. إذا قص 7 خانات ابتداء من الخانة الخامسة. إذا معنى الميد هنا ميد تفتح قوس تختار الخلية ثم فاصلة ثم البداية التي ستبدأ منها من داخل النص ثم عدد الخانات التي سيقوم بقصها مع حساب الخانة التي تم اختيارها. هذه مجموعة دوال تعمل في الإكسل وهي نفس الفكرة، نفس الشيء دوال أيضا في الفيجوال بيزك أبليكيشن. لنرى هذا الكود. أعطى رسالة A في رينج F5 أخذ أول حرف A I آخر حرف ثم من الخانة الثانية أخذ 3 حروف A H. الخانة الثانية بدأ يقوم بقص 3 أحرف HME فظهر HME. لنقوم بعمل هذا الكود for each range in range C5 لرينج G9 C5 حتى رينج G9 حتى هذا الرينج. إذا في جميع هذا النطاق لكل خلية في هذا النطاق
ماذا يفعل؟ ماذا أفعل؟ نرى أول أمر. if إذا كان أول حرف من اليسار كابيتال A أو أول حرف من اليسار كابيتال M، إذا قم بطباعته في شاشة الإيميل. لنقوم وننفذ لنرى. أخذ كل الكلمات التي تبدأ بالإم كابيتال أو الإي كابيتال وعرضها لك. ناخذ مثال آخر. إذا كان الأبر كيس للرينج فاليو المستخدم لايك، استخدمت كلمة لايك يعني موجود فيه أو يشابه قوس مربع AM، قوس مربع ثم نجمة، then اطبع. ننفذ ونرى. ماذا فعل؟ إذا كان القيمة الأبر كيس للA M ما بين قوسين مربعين نجمة تعني أي شيء بعدها. إذا هنا معناها قم نفس الأعلى، هذا الأمر هو نفس، أو هذا السطر هو نفس هذا السطر ولكن بطريقة أخرى. إذا وضعت ما بين أقواس مربعة معناها قم باختيار الحرف الأول إذا كان كابيتال A أو M وما بعد ذلك لا يهمني. نجمة معناها ما بعد ذلك أي شيء، أظهر نفس النتيجة. إذا يمكن استخدام هذا الشكل أو استخدام هذه الطريقة. إذا الأقواس المربعة أستخدمها في أكثر من حال. هذا السطر إذا كان القيمة مثل B شرطة F ما بين أقواس مربعة ثم النجمة، معناها إن احضر كل الكلمات التي تبدأ بكابيتال B إلى الإف، يعني B أو C أو D أو E أو F وأظهرها. نرى بدر فيصل هجري، فريدريك موريس هاشي. إذا أحضر جميع الخانات التي تبدأ بحرف كابيتال B أو C أو D أو F. ناخذ السطر الذي بعده. if not upper case، يعني إذا لم يكن الأبر كيس A and M يعني ما دون ذلك. نرى أظهر جميع الخانات التي لا تبدأ ب A كابيتال أو M كابيتال. نأتي للتي بعدها. if upper case علامة exclamation mark، علامة التعجب داخل الأقواس المربعة AM معناها هي نفس هذا السطر كأنك قلت not. إذا علامة التعجب قبل الشيء معناها نفي الشيء. ننفذ سنجد أحضر نفس المجموعة كل الخانات ما عدا التي تبدأ بA كابيتال وM كابيتال. إذا هذا السطر ونفس هذا السطر ولكن بطريقة أخرى. ناخذ ما بعدها. if like نجمة A نجمة، لنرى أي شيء بداخله الإي، أي شيء داخله الإي. ناخذ ما بعدها. إذا كان لايك 1 2 3 4 5 علامات استفهام معناها أنه يتكون من 5 خانات فقط. سأحضر جميع الخلايا التي تتكون أو بداخلها 5 خانات فقط، 5 خانات فقط. إذا علامة الاستفهام تحل محل حرف واحد فقط، أما النجمة فتحل محل أي عدد من الأحرف. ناخذ ما بعدها. هاتش أي رقمين، أي رقم وليست أحرف،
ويكون مكون من خانتين، فأعطاني 53 و56. نفس الشيء لو نفذنا ما بعدها، لايك نجمة هاتش. نجمة معناها أي شيء، ويكون أرقام، فأحضر جميع الأرقام. أحضر جميع الأرقام. في الكود الذي أمامنا dim first as integer و last as integer، إذا المتغيرين بداية ونهاية والاثنين أرقام. s تساوي range f6 dot value، إذا الاس ستقوم بأخذ قيمة f6 value، إذا ستقوم بتخزين هذه الخانة زينب إبراهيم إبراهيم. إذا الاس ستساوي هذا المسمى. ماذا أريد؟ أريد أن أعرف أو أبحث عن أول فراغ. أين يوجد أول فراغ؟ وأين يوجد آخر فراغ؟ لأقوم بفصل هذه الكلمات عن بعضها البعض. استخدمت دالة n-string. n-string n-i-s-t-r، افتح قوس. ماذا تريد أن تبحث عن؟ أول، فإذا رقم 1 لأنني أريد أن أبحث عن أول ماذا؟ أول مسافة. أين؟ في المتغير s. إذا 3 خانات n-str، افتح قوس، الترتيب، وفي النهاية ماذا تريد أن تبحث عنه، وفي الوسط النص أو الخانة التي تريد أن تبحث. إذا في فيرست أنا أريد أن أخزن أين موقع أول مسافة في الاس اللي هي F6. المفروض 1 2 3 4 5 6 7، إذا تقع في الخانة السابعة. المفروض فيرست تعطيني رقم 7. NSTR reverse بالعكس، سوف يقوم بالبحث بالعكس من الناحية الأخرى. ماذا تريد أن تقوم بالبحث عنه؟ أريد أن أقوم بالبحث عن المسافة أيضا في الاس، ولكن من الناحية العكسية. فالمفروض أنه يقوم بإعطائي قيمة معينة، هي أين مكان هذه الخانة الفارغة، ثم مسج بوكس سيعطيني رسالة ليفت، خذ من اليسار من الاس وابدأ بقص من أول قيمة فيرست ناقص 1. ناقص 1 لماذا؟ لأنه يريد أن لن يأخذ المسافة، سيأخذ أول كلمة اللي هي زينب. and مسافة علامة تنصيص، مسافة بين علامة تنصيص، و and خذ من اليمين اس، النص اس فاصلة كم تريد أن تأخذ من اليمين؟ لن اس. لن دالة length يساوي لن. عندما أكتب لن وأفتح قوس وأقف على أي خلية، وليكن هذه الخلية، عدد أحرف هذه الخلية 19 يساوي لن، سوف أخف هنا 6 16 22 19 19 19. إذا لن تعطيني طول الخلية، طول محتوى الخلية لنقوم بالتنفيذ. F8 فيرست، قيمة الفيرست كم؟ 7 يعني بعد زينب أول خانة فارغة عند 7، عند الخلية رقم 7. لاست عند الخلية رقم 15. إذا ليفت المسمى فيرست اللي هي 7 ناقص 1 6، يعني خذ من اليسار أول 6 خانات سيأخذ زينب. طيب رايت خذ من الخلية الطول كله ناقص اللاست اللي هو 7 اللي هو 15، يبقى 22 ناقص 15 يعطيني 7 اللي هو كلمة إبراهيم. بالفعل وضع زينب فراغ إبراهيم. n string و n string reverse للبحث عن شيء معين من اليمين أو من اليسار. سأقوم الآن بتطوير الكود وأستخدم ال if else. هنا قلت له if s، إذا كانت الاس اللي هي هذه الخلية like
نجمة فراغ نجمة. then معناها ايه نجمة فراغ نجمة؟ اي اذا كان هناك مسافة، اذا كان يوجد في النص مسافة قم بتنفيذ هذا. اذا لم يكن قم بتنفيذ المسج بوكس اس. المفروض ان اضع هذه هنا. لماذا؟ لانه من الممكن ان يكون هناك اسم واحد فقط. على سبيل المثال الان ساقوم بالتنفيذ F8. هل يوجد مسافات داخل النص؟ نعم. فاخذ البداية والنهاية واظهر المسج بوكس وخرج. الان بافتراض ان الشخص وضع كلمة بدون كلمة الاسم الاول فقط F8. هل يوجد فراغات؟ لا. ذهب مباشرة الى else ومسج بوكس للاس، فاظهر على طول المسمى بدون ان يقوم بحساب بداية ونهاية وتجمعهم مع بعضهم البعض. فهذا شرط ليقوم بعمل اختبار اذا كان المسمى فيه فراغات ام لا. نأتي الى هذا الكود dim s as string. s هو arrange F9. s تساوي، اجعل الاس تساوي replace الاس بالاي يو. ما هو replace؟ replace هو استبدال حرف بحرف. انا اريد ان اغير حرف الاي بحرف اليو في فريدريك موريس هاشي. لنرى. اولا سوف اقوم بالتنفيذ debug اس، وضع الاسم كامل. الان سوف اجعل الاس تساوي replace ونرى ماذا سيحدث. انظروا ماذا حدث. قام بتغيير كل اي بيو كابيتال. ماذا لو قلت replace استبدل في الخلية اس او في المتغير اس او في النص الموجود هنا الاي باليو ثم فاصلة واحد. معناها نرى غير اول اي فقط باليو، اما ثاني اي تركها كما هي، نتيجة أننا وضعنا هنا واحد. إذا باستخدام replace استطعت أن أقوم باستبدال أشياء معينة داخل النص بأشياء أخرى. والنصوص فيها كثير من الدوال، ولكني ركزت على أغلب الدوال التي بنستخدمها، وإن شاء الله في التطبيقات العملية عندما نحتاج إلى أي شيء جديد سوف أشير إليه. بهذا نكون قد وصلنا إلى نهاية حلقة اليوم، وإن شاء الله من الحلقة القادمة بإذن الله سوف نتعامل مع شاشات المستخدم اليوزر فورمز. نراكم على بركة الله.